Soit z un nombre complexe différent de 1, on pose x égale à la partie réelle de z et y la partie imaginaire de z. Déterminer la relation entre x et y telle que z n'appartient pas à l'ensemble R et z au carré plus z plus 1, le tout sur z moins 1 appartient à l'ensemble R. ليكن z عدد حقيقي ولا عدد عقدي يخالف واحد، نضع x هو الجزء الحقيقي لزد و y هو الجزء التخيلي. حدد علاقة ما بين x و y لكي يتحقق الشرطان التاليان: زاد غير حقيقي وهذا العدد هذا عدد حقيقي. إذا طريقة سهلة هنا فحال الطريقة اللي كنستعملوها لأجل تحديد مجموعة النقط M de Z التي تحقق واحد الشرط معين. إذا Z يساوي X زائد Y، غادي نحسبو هاد Z أو كاري بلوس Z بلوس 1 على Z موان 1 ونكتبوها في الشكل الجبري، ثم نشوفو الشرط باش تكون هاد العدد عدد حقيقي، يعني غتكون لابارتي إيماجينير كتساوي زيرو. أما Z لا ينتمي إلى المجموعة R فالتأويل ديالها من خلال الشكل الجبري باين هو Y يخالف الصفر. إذا أول حاجة من الأول Y يخالف الصفر. معرفناش فاش غادي نخدمو بها، نمشيو نحسبو هاد Z أو كاري بلوس Z بلوس 1 على Z موان 1، نكتبوها بالشكل الجبري وناخدو لابارتي إيماجينير كتساوي زيرو. دونك غتبقى عندنا إكس أو كاري ناقص ولا زائد جوج في إكس في إيكغيك ناقص إيكغيك أو كاري، هذا هو زد أو كاري بلوس زد يعني بلوس إكس بلوس إيكغيك بلوس على زد موان زا، يعني على إكس موان زا بلوس فو إيكغيك. باش نكتبو هذا في الشكل الجبري شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو في المرافق. قبل غادي نقادو هادشي اللي الفوق، عندنا إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس هذا هو الشكل أو الجزء الحقيقي ديال البسط. وبالنسبة للجزء التخيلي هو زائد فوا عندنا جوج إكس إيكغيك زائد إيكغيك على إكس ناقص واحد زائد فوا إيكغيك، غادي نضربو في المرافق. إذا إلا ضربنا في المرافق ديال المقام بطبيعة الحال شنو غيبقى عندي؟ بالنسبة للمقام غادي تبقى عندي إكس موان زان أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. بالنسبة للبسط عندنا إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس أن زائد فوا دوز إكس إيكغيك بلوس إيكغيك لو تو فوا إكس موان زان ناقص هذا هو المرافق ديال المقام. ألوغ نحسبو هادشي يساوي بقى عندنا إكس موان زان فوا إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس أن، درنا هادي في هادي ناقص فوا إيكغيك فوا إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس أن زائد فوا جوج إكس إيكغيك بلوس إيكغيك فوا إكس موان زان. إي فينالمون إف هي ناقص واحد مع ديك الناقص هي زائد، دونك تبقى عندي زائد إيكغيك فوا جوج إكس إيكغيك زائد إيكغيك. هادشي كامل على داك المقام. نقادو داكشي اللي الفوق بحيث نبينو الشكل الجبري أولا نبينو الجزء الحقيقي بوحدو والجزء التخيلي بوحدو. دونك بالنسبة للمقام عندنا ما نديرو بيه، علاش؟ حيت في اللخر غادي نديرو الجزء التخيلي يساوي صفر وغادي نفرقو البسط على المقام بعدا. لكن إلا قلنا يعني واحد العدد اللي فيه بسط ومقام يساوي زيرو كيعني بلي البسط يساوي زيرو، إذا المقام ما عندنا ما نديرو بيه. متفقين؟ والمقام حنا عارفينو شنو هو، مالينا. هادو دابا غير البسط. إكس ناقص واحد في إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس أن زائد إيكغيك فوا
إيكغيك زايد جوج إكس إيكغيك زايد إي. ناخدو دابا الجزء التخيلي. عندنا إكس ناقص واحد في جوج إكس إيكغيك زايد إيكغيك ناقص إيكغيك فوا إكس أو كاري ناقص إيكغيك أو كاري زايد إكس زائد واحد. إذا غادي ناخدو هاد الجزء التخيلي يساوي الصفر. إذا هداك العدد زاد أو كاري بلوس زاد بلوس أ على زاد موان زا راه ان غيال. إلا كان عندنا هادشي إكس ناقص واحد في جوج إكس إيكغيك زايد إيكغيك ناقص إيكغيك في إكس أو كاري ناقص إيكغيك أو كاري، شنو هنايا إكس أو كاري زايد إكس ناقص واحد يساوي الصفر. ممكن نعطيو معلقة بحال هكا في الجواب، ممكن نعطيو معلقة بحال هكا، ولكن مازال مستعملناش هاديك إيكغيك يخالف الصفر. إذا إلا عطينا معلقة بحال هكا مغاديش يحسبو لينا الجواب صحيح. مازال مستعملناش إيكغيك يخالف الصفر. غادي نلاحظو بلي هنا كاين تعميل بإيكغيك، غادي نلاحظو بلي غنستعملو إيكغيك يخالف الصفر. تلاحظو بلي هنا عندي إيكغيك وحتى هنا عندي، واخا مباينش خصنا نعمل بيه هنايا جوج إكس إيكغيك زايد إيكغيك. إذا ممكن التعميل بإيكغيك تبقى عندي إكس ناقص واحد فوا جوج إكس زائد واحد إلا عملنا بإيكغيك هنا ناقص قوس إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس أن إيكالا زيرو. وبالتالي بما أن إيكغيك يخالف الصفر فهادشي اللي بقى ليا هو اللي يساوي الصفر. يعني إكس ناقص واحد في جوج إكس زائد واحد ناقص إيكغيك أو كاري زائد ناقص إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري بلوس إكس بلوس أن يساوي الصفر. وهذه هي العلاقة اللي غادي نكتبو لهم في الجواب. نفترض أن السؤال طلب مني لونسومبل دو بوان، يعني مجموعة النقط ام دو زد اللي تيحققو هادو جوج العلاقات ولا جوج الشروط. هنا خصني نكمل الحساب لأنه معنديش تأويل هندسي ديال هاد المعادلة الديكارتية. ألوغ شنو غادي ندير هنايا؟ نكمل الحساب باش نشوف واش غنطيحو فشي معادلة ديال دائرة ولا معادلة مستقيم. دونك غادي نشرو هادشي هذا. تبقى عندي جوج إكس أو كاري بلوس إكس موان دوز إكس موان زا موان إكس أو كاري بلوس إيكغيك أو كاري موان إكس موان زا إيكالا زيرو. إكس تمشي مع إكس، جوج إكس أو كاري موان إكس أو كاري هي إكس أو كاري موان دوز إكس بلوس إيكغيك أو كاري موان دو إيكالا زيرو. ألوغ شنو ممكن ندير هنايا باش نتحقق واش عندي هنا دائرة؟ حيت ما عندي إكس أو كاري ولا إيكغيك أو كاري خصني نفكر هنا في ان سيركل. دونك شنو يمكن ليا ندير؟ هنا عندي إكس أو كاري موان دوز إكس دونك إكس أو كاري موان دوز إكس غادي نزيدو واحد باش نبينو المتطابقة الهامة إكس ناقص واحد أو كاري زائد إيكغيك أو كاري صافي هادي باينة إيكغيك موان زيرو لو تو أو كاري بويسكو معنديش ان تيرم لي فيه إيكغيك بوحدو وهاديك دو غنديها للجهة الأخرى. ألوغ هنا زدنا واحد فخاصنا نقصوه تولي عندي ناقص تلاتة تمشي للجهة الأخرى تولي تلاتة. إذا عندي إكس ناقص واحد لو تو أو كاري زائد إيكغيك ناقص زيرو لو تو أو كاري إيكالا لا راسين دو تخوا لو تو أو كاري لا راسين دو تخوا أو كاري. دونك شنو هاد لونسومبل هذا؟ هذا سي لو سيركل دو سونتر أوميغا زيرو أن إكس إيكالا أن إيكغيك إيكالا زيرو دونك أن زيرو إي دو إر إيكالا لا راسين دو تخوا. هادو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد لو سيركل. هو الدائرة التي مركزها أوميغا اللحق ديالو هو واحد زائد زيرو فوا إي يعني واحد والشعاع هو جذر تلاتة. ممطلوبش مني في هاد السؤال، مطلوب مني فقط العلاقة ما بين إكس و إيكغيك وبالتالي ممكن نكتب ليهم هاد العلاقة مباشرة بلا ما ندير لها ان ديفلوبمون. ندوزو للسؤال الموالي. ليكن ألفا عدد عقدي، حدد مجموعة النقط من المستوى العقدي، حدد مجموعة النقط ذات اللحق زد حيث يحقق زد العلاقة معيار زد ناقص ألفا يساوي معيار جوج زد ناقص ألفا. إذا بنفس الطريقة نضع زد يساوي
إكس زائد إي إيكغيك إكس زائد إي إيكغيك ونحسبو لو موديل دو زد موان ألفا. شنو كيساوي هذا؟ هنا أطونسيون، ألفا راه عدد عقدي حتى هو ماشي عدد حقيقي، وبالتالي خاصني حتى هو نكتبو في هذا الشكل. ناخدو مثلا ألفا هو أ زائد إي بي، ولا ألفا زائد إي فوا بيتا، المهم نكتبوه في الشكل الجبري، حيت هنا فاش غادي نبغي نحسب لو موديل مغاديش نعرف، غادي نعوضو زد بإكس زائد إي إيكغيك ناقص ألفا، وهنا ميمكنش لي نحسب لو موديل حيت ألفا عدد عقدي ماشي حقيقي. يعني أطونسيون دير هاد القضية جذر مربع إكس ناقص ألفا أس اثنان زائد إيكغيك أس اثنان، لأنو ألفا عدد عقدي. كون قالولي ألفا عدد حقيقي غندير هاد القضية هادي، حيت إلا كان حقيقي غيتزاد الجزء الحقيقي، وغادي نكونو عارفين الجزء الحقيقي ديال زد ناقص ألفا والجزء التخيلي، وبالتالي يمكن لينا نحسبو لو موديل. لكن حنا عارفين من الأول أنه في الجواب ديالنا راه ما غادي يكون لا أ لا بي، يعني هاد أ و بي ما عندهمش علاقة بالجواب. دائما الجواب اللي خاصني نعطيه في الآخر خاص يكون بدلالة هاد المعطيات، يعني غادي يكون فيه فقط إلا كانت شي إضافة غتكون ألفا. يعني حنا واخا درنا أ زائد إي بي في الآخر غادي نعرفو نترجمو الأمور كاملة بدلالة ألفا. دونك شوفو معايا شنو غادي نديرو. غنعوضو زد ناقص ألفا إكس زائد إي إيكغيك ناقص أ ناقص إي بي يساوي إكس ناقص أ زائد إي فوا إيكغيك ناقص بي. ناخدو أو كاري حسن، حيت إلا جينا هنايا غادي ندخلو أو كاري بالجهات بجوج باش منخلوش ديك لاغاسي. يساوي إكس ناقص أ لو تو أو كاري زائد إيكغيك ناقص بي لو تو أو كاري. نعاودو نفس القضية مع جوج زد ناقص ألفا. لو موديل دو دو زد موان ألفا يساوي دونك هنا دوز إكس بلوس جوج إي إيكغيك، إلا حسبتوها غادي تعطيكم جوج إكس ناقص أ زائد إي جوج إيكغيك ناقص بي. دونك شنو غيبقى عندي؟ جوج إكس ناقص أ لو تو أو كاري زائد جوج إيكغيك ناقص بي لو تو أو كاري. غادي ناخدو هادي كتساوي هادي وغنشوفو شنو غتعطينا، ثم نقادو لي كالكول. دونك إكس ناقص أ لو تو أو كاري زائد إيكغيك ناقص بي لو تو أو كاري يساوي جوج إكس ناقص أ لو تو أو كاري زائد جوج إيكغيك ناقص بي لو تو أو كاري. ثم غادي نشرو إكس كاري موان جوج أ إكس بلوس أ أو كاري بلوس إيكغيك كاري موان جوج فوا إيكغيك فوا بي زائد بي أو كاري كتساوي ربعة إكس كاري ناقص ربعة في أ في إكس زائد أ أو كاري زائد ربعة إيكغيك أو كاري ناقص ربعة في إيكغيك في بي زائد بي أو كاري. نشوفو واش عندنا اختزالات. ألوغ أ أو كاري تمشي مع أ أو كاري، لا ميم شوز بوغ بي أو كاري. دونك ربعة إكس أو كاري موان إكس أو كاري هي تلاتة إكس أو كاري ناقص ربعة أ إكس زائد جوج أ إكس هي ناقص جوج أ إكس. ربعة إيكغيك أو كاري ناقص إيكغيك أو كاري هي تلاتة إيكغيك أو كاري ناقص ربعة إيكغيك بي ناقص ربعة إيكغيك بي زائد جوج إيكغيك بي هي ناقص جوج إيكغيك فوا بي. هادشي لي كاين يساوي زيرو. إذا شنو ممكن نديرو هنايا؟ إذا بما أنه هنا عندي إكس أو كاري و إيكغيك أو كاري خاصني ضروري نفكر في الدائرة، خاصني دابا نقلب كيفاش نبين المعادلة ديال الدائرة. ولكن في المعادلة ديال الدائرة خاص تكون عندي إيكغيك ناقص أو كاري زائد إكس ناقص شي حاجة أو كاري. لكن هنا عندي تلاتة وهنا عندي تلاتة، شنو غادي ندير؟ غادي نعمل بتلاتة تو سامبلومون. دونك تبقى عندي تلاتة فوا إكس أو كاري موان جوج على تلاتة في أ في إكس زائد إيكغيك أو كاري ناقص جوج على تلاتة في إيكغيك في بي كتساوي زيرو. تلاتة ما كتساويش زيرو، إذا إكس أو كاري ناقص جوج على تلاتة في أ في إكس زائد إيكغيك أو كاري ناقص جوج على تلاتة في إيكغيك في بي كتساوي زيرو.
دابا نحاول نبين المتطابقات الهامة اللي كنعرفو. شنو غادي ندير باش نبين المتطابقة الهامة؟ نبداو ب إكس، عندنا إكس أو كاري موان دو فوا عندنا أ على 3 وعندنا إكس. إذا شنو خاصني نزيدو نقص؟ نزيد أ على 3 أو كاري، دونك زائد أ على 3 لو تو أو كاري بلوس ندوزو ل إيكغيك ولا ميم شوز، إيكغيك أو كاري ناقص جوج في بي على 3 في إيكغيك. إذا خاصني نزيد بي على 3 أو كاري. داكشي لي زدتو غادي نقصو ونديه للطرف الآخر. تبقى عندي في الجهة الأخرى أ على 3 لو تو أو كاري زائد بي على 3 لو تو أو كاري. صافي دابا نقادو المتطابقات الهامة. إكس ناقص أ على 3 لو تو أو كاري زائد إيكغيك ناقص بي على 3 لو تو أو كاري يساوي كلي هنا نعملو بواحد على 9 فوا أ أو كاري زائد بي أو كاري. إذا شنو عندنا هنا؟ عندنا دائرة المركز ديالها هو أ على 3 بي على 3 والشعاع ديالها هو واحد على 9 في أ أو كاري زائد بي أو كاري. هاد أ أو كاري زائد بي أو كاري شنو هو؟ هو لو موديل دو ألفا. لو موديل دو ألفا أو كاري على 9. خاصني نكتبو على شكل شي حاجة أو كاري باش نحددو الشعاع. يمكن في الأول قلت الشعاع هو هاد واحد على 9، لا راه واحد على 3 فوا لو موديل دو ألفا تو أو كاري. دونك الشعاع هو واحد على 3 فوا لو موديل دو ألفا. كاين واحد المشكل بسيط وهضرنا عليه ديجا في الأول، كيفاش أنا في الجواب غادي نكتب ليهم أ و بي، علما أنه في المعطيات ديال التمرين مكاين لا أ لا بي. واش غنكتب ليهم حيث أ و بي، ولا حيث ألفا هو أ زائد إي بي، ولا نكتب ليهم مثلا لا بارتي ريال دو. ممكن ندير هاد القضية، حيت دابا شنو هو لو سونتر هنايا؟ لو سونتر هو أ على 3 بي على 3. شنو ممكن ندير ليهم أنا؟ لا بارتي ريال دو ألفا sur 3 la partie imaginaire de alpha sur 3. انا خاصني نعطيهم اللحق ياك، خاصني نعطيهم اللحق ديال اوميغا، الى فيكس دو اوميغا اللي هو لا بارتي ريال دو الفا sur 3 بلوس اي فوا لا بارتي imaginaire دو الفا sur 3. ممكن نكتب عليهم بحال هكا، ولكن لاحظ بلي لا بارتي ريال دو الفا زائد اي فوا لا بارتي imaginaire دو الفا شنو هي؟ هي الفا تو سامبلومون، يعني الفا sur 3. يعني شنو هو المركز ديال هاد الدائرة؟ هو الفا sur 3. بالنسبة للشعاع راه فيكسينا المشكل. دونك بالنسبة لو رايون سي لو موديل دو ألفا sur 3. دونك شنو هي لا ريبونس؟ لو سيركل دو سونتر أوميغا d'un fixe alpha sur 3 et du rayon R égale à le module de alpha sur 3. Déterminer l'ensemble des points du plan complexe dont les affixes Z vérifient IZ plus 1 fois Z plus I moins 1 appartient à l'ensemble IR. حدد مجموعة النقط M de Z ولا M تلحق Z حيث إي زد زائد واحد في زد زائد إي ناقص واحد هو عدد تخيلي صرف، يعني ينتمي إلى المجموعة إي إر. إذن بنفس الطريقة كيفما ديما إي إكس دونك أون بوز زد إيكال إكس بلوس إي فوا إيكغيك، دونك إي زد بلوس أن تعطيني إي إكس ناقص إيكغيك زائد واحد فوا زد بلوس إي موان أن هي زد إكس بلوس إكس موان أن بلوس إي فوا إيكغيك بلوس أن. دونك نحسبو هادشي هذا نكتبوه في الشكل الجبري كينتمي للمجموعة إي إر، يعني أن العدد أو الشكل أو الجزء الحقيقي يساوي صفر، وهذيك هي المعادلة اللي غادي نحدو بها مجموعة النقط. إذا يساوي عندنا إي إكس فوا إكس موان أن بلوس إي إكس فوا إي إيكغيك بلوس أن. ألوغ إي فوا إي هي موان أن، دونك تبقى موان إكس فوا إيكغيك بلوس أن. بلوس إي فوا إي إكس موان أن بلوس إي إكس فوا إي إيكغيك بلوس أن. دونك تبقى موان إكس فوا إي إيكغيك بلوس أن. دونك تبقى موان إكس فوا إي إيكغيك بلوس أن بلوس إي فوا إي إيكغيك بلوس أن.
plus 1 moins y fois x moins 1. 1 moins y fois x moins 1. Et finalement, plus i fois y plus 1 fois 1 moins y. دونك نكتبوه في الشكل الجبري. المهم حنا شنو محتاجين غير الجزء الحقيقي يساوي الصفر. الجزء الحقيقي راه باين، هو هادشي اللي بقى ليا هنايا من غير هاد الاولى وهاد الاخرى. دونك هذا هو الجزء الحقيقي. دونك العدد اف دو زد مثلا نسمي اف دو زد هو عدد حقيقي، والعدد التخيلي صفر إلا كان الجزء الحقيقي يساوي الصفر. الجزء الحقيقي هو واحد ناقص إكغيك في إكس ناقص واحد موان إكس فوا واحد زائد إكغيك يساوي الصفر. نشرو هادشي هذا، تبقى عندي إكس ناقص واحد ناقص إكغيك إكس زائد إكغيك ناقص إكس ناقص إكس إكغيك يساوي الصفر. نختزلو إكس مع إكس، ناقص إكس إكغيك ناقص إكس إكغيك هي ناقص جوج إكس إكغيك زائد إكغيك ناقص واحد يساوي الصفر. دابا هادي واش معادلة دائرة واش معادلة مستقيم واش معادلة شنو؟ هادي ماشي دائرة وماشي مستقيم. المستقيم خاصها تكون بهاد الشكل هذا، أ إكس بلس بي إكغيك إيكالا سي بلس سي إيكالا زيرو. يعني يكون إكس مضروب في عدد إكغيك مضروب في عدد زائد واحد الثابتة تساوي الصفر. هادي معادلة المستقيم. ميكونش عندي إكس فوا إكغيك، إلا كان إكس فوا إكغيك لا، يعني هاد أ هذا ميكون لا إكس لا إكغيك، يعني يكونو ثوابت هادو جوج تلاتة أ أو المهم ثابتة اللي معندهاش علاقة بإكس و إكغيك. معادلة الدائرة كنعرفو هي إكس ناقص أ أو كاري زائد إكغيك ناقص بي أو كاري يساوي أ أو كاري. باش كنتعرفو عليها ملي كنشوفو إكس أو كاري ولا كنشوفو إكغيك أو كاري خصو يكونو هاد بجوج هادو، هاد جوج إكس أو كاري و إكغيك أو كاري، هنا كنفكر في الدائرة أوتوماتيكمون. هنا معنديش لا لا فورم الأولى لا لا فورم الثانية، إذا عقلو على هاد القضية تنمشي نحدد إكغيك أون فونكسيون دو إكس، تنحدد إكغيك أون فونكسيون دو إكس. يعني غادي نعمل بإكغيك هنايا تبقى ليا عامل واحد ناقص جوج إكس، ندير ناقص واحد للجهة الأخرى تولي واحد، وبالتالي شنو تساوي إكغيك هو واحد على واحد ناقص جوج إكس. إذا شنو هي مجموعة النقط هنايا؟ مجموعة النقط تو سامبلومون هي التمثيل المبياني للدالة اف دو إكس يساوي واحد على واحد ناقص جوج إكس. نورمالمون بصفة عامة غادي تخرج ليا إكغيك يساوي اف دو إكس، واحد التعبير اللي هو في هاد الحالة واحد ناقص واحد على واحد ناقص جوج إكس. بصفة عامة مجموعة النقط اللي كتحقق هادشي كيف ما شفنا في الدوال هي التمثيل المبياني للدالة اف دو إكس. ولكن هنا راه عندنا حالة خاصة، عندنا واحد على واحد ناقص جوج إكس، وهاد الشكل معروف أ إكس بلس بي على سي إكس بلس دي. هنا قرينا هذا في سانكيام اني. شنو كيتسمى؟ إيبيربول. هو اللول الدالة العددية التي تربط إكس بأ إكس زائد بي على سي إكس زائد دي. بحال هذا مثلا واحد على واحد ناقص جوج إكس، أ كيساوي زيرو، بي كيساوي واحد، سي كيساوي ناقص جوج و دي كيساوي واحد. دونك هذا راه حتى هو مكتوب في هاد لافورم. إذا شنو نكتب ليهم في الجواب؟ l'hyperbole d'équation y égale à 1 sur 1 moins 2x. ربما يقبلو يعني إلا كتبتي لهم y يساوي واحد على واحد ناقص جوج إكس ربما يقبلو هاد القضية هادي، أولا تكتب لهم la représentation de la fonction y égale à 1 sur 1 moins 2x. كاينة حالة خاصة أخرى حتى هي تقرات في سانكيام اني، إلا لقيت y يساوي ax au carré plus bx plus c. هذا شنو هو؟ هذا الشلجم. دونك بارابول. من le concours d'Ensam 2019, l'ensemble de points M de Z, vérifions le module de Z est égal à Z plus Z bar. عطينا مجموعة من الاقتراحات، واش ان سيركل ولا اون droite ولا اون demi droite ولا intersection de deux demi droites. واش دائرة واش مستقيم واش نصف مستقيم ولا اتحاد نصفي مستقيم. بنفس الطريقة كيف ما ديما نضع Z
هو إكس زائد إيكغيك، ثم غادي ناخدو هاد المتساوية. لو موديل دو زد، المعيار ديال زد هو جذر مربع إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 يساوي زد زائد زد بار، إلا حسبناها هي جوج في لابارتي ريال، جوج في إكس. نكونو عارفينها ولا نعوضو؟ إلا عوضنا راه غادي نحصلو على جوج في إكس. شنو غادي ندير دابا؟ نرفع أو كاري، ولكن قبل رد البال أنه هنا عندي هاد الجذر هذا، عندي هنا جذر مربع إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري، وبالتالي تلاحظ بلي هاد جوج إكس هذا موجب، بحال مجموعة التعريف تقريبا، بحال مجموعة التعريف ديال هاد مجموعة النقط. هنا عندي جذر مربع، والجذر المربع فهو موجب، وبالتالي حتى جوج إكس خاصو يكون موجب، بمعنى إلا كان جوج إكس موجب يعني إكس موجب، وبالتالي إكس موجب. ومن جهة أخرى غادي ندخلو البويسونس دو في لي دو كوتي، تبقى عندي إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري كتساوي 4 إكس أو كاري، دونك إكس موجب و إيكغيك أو كاري كتساوي 3 إكس أو كاري. إذن إكس موجب و هادشي يعطينا بلي إيكغيك يساوي جذر 3 إكس، أو إيكغيك يساوي ناقص جذر 3 إكس. باش يمكن لينا نتعرفو على المجموعة بدقة غادي نحاولو نرسموها، ممكن نتعرفو عليها بلا رسم. ملي تنقولو إيكغيك يساوي جذر 3 إكس، هنا عندي مستقيم اون دغوات، إيكغيك ناقص جذر 3 في إكس يساوي 0. المهم وهادي إيكغيك زائد جذر 3 فوق إكس يساوي 0، دونك هادي اون دغوات وحتى هادي اون دغوات. بما أنو عندي هنا أو، ف عندي لونيون، دونك لونيون أو اتحاد مستقيمين. إذن من هنايا عندي اتحاد مستقيمين، حيت عندي أو ولا أو، ولكن هنا هاد إكس يخالف ولا إكس أكبر أو يساوي الصفر خاصني ندخلها. إلا دخلنا إكس أكبر من صفر فهنا مبقاش عندي مستقيم، ولا عندي نصف مستقيم. باش نفهمو هاد القضية مزيان غادي نحاولو نرسمو المجموعة. غادي ناخدو لو بلان كومبلكس، إيكغيك يساوي جذر 3 إكس هو مستقيم يمر من أصل المعلم بحال هاكا، إيكغيك يساوي ناقص جذر 3 إكس حتى هو مستقيم يمر من أصل المعلم، ولكن غادي يكون بهاد الشكل لأنو الميل أصغر قطعا من الصفر، غادي يكون بحال هاكا. ولكن غادي ناخدو إكس كبر من 0، بمعنى غادي ناخدو فقط اليمين ديال محور الأفاصيل فقط هنايا. أما بالنسبة لي زيكس لي صغر من 0 غادي نحيدوهم، يعني غادي نحيدو هذا وغادي نحيدو هذا. إذا شنو بقى عندي؟ هادشي اللي بالخضر وبالأحمر شنو كيمثل؟ عندي نصف مستقيم رقم 1، نصف مستقيم رقم 2، دونك عندي اتحاد نصفي مستقيم. في الأول يمكن نقول التقاطع، لا اتحاد، لونيون دو دو دومي دغوات، اتحاد نصف مستقيمين.